皆さんこんにちは。私はكانامي كيوです. هذا الفيديو من سلسلة تعليم صنع المانجا. سوينا فيديو عن كتابة القصة وتصميم الشخصيات، كذلك عن المسودة والستوري بورد، وبهذا الفيديو رح نشرح البانلز وتقسيم الصفحات وكذلك المحادثات. أول شي لازم نفهم ما هي البانلز. البانلز هي المربعات أو المستطيلات اللي تكون بالمانجا، وعددهم وشكلهم يختلف حسب المشهد. يعني هذه الإطارات اللي نرسم بها المشهد هاي تسمى بانل، كل وحدة تسمى بانل. وطبعا البانلز مو نضيفها هيج عشوائي بدون فهم، نضيف بس مربعات بكل مكان، لا لازم نضيف كل مربع بترتيب معين حتى ما يخليها مملة، ما يضيع القارئ من وين يبدي يقرأ. ولازم البانل هي اللي تقود عين القارئ، يعني من وين يبدأ يقرأ. فهنا رسمت لكم الأشكال الصحيحة للبانل والأشكال الغلط. راح تقولون شنو الفرق؟ أكو بعض المبتدئين اللي يبدون برسم المانجا ما راح يفهمون وين الغلط أو وين الفرق بين الصح والغلط. فهنا راح اشوفكم من المانجا مالتي. هنا رسمت هذه البانلز، تشوفون انه البانل هي اللي تقود عين القارئ. اول شي مبين انه البداية مالته راح تكون عين روشيت، بعدين هناك روشيت، بعدين الشخصيات الثانية، وهكذا. تشوفون اتجاه القراءة واضح جدا باختلاف اشكال البانلز بهاي الصفحة. وكذلك الصفحة اللي بعدها يعني واضحة جدا، القارئ حتى لو ما يعرف لغتنا راح يعرف منين يبدأ القراءة. الخطأ اللي يرتكبوه أغلب المبتدئين إنه يخلون البانل مجرد مربعات أو مستطيلات بدون أي حماس. فالنصيحة اللي ممكن تفيد المبتدئين اللي ما فهموا شنو الغلط بأشكال البانلز، طريقة بسيطة راح تخليكم تفهمون وين الغلط وتتجنبونه، اللي هي انه تجنبوا انه البانلز تكون شكل زائد، شكل الزائد مال الرياضيات اللي تعرفونه. لا تخلون البانلز تكون هذا الشكل، مثل ما تشوفون الفرق بين هذه البانلز الصح بالشكل الصح وبين البانلز اللي بالشكل الغلط. لان اذا كانت بشكل الزائد راح يضيع القارئ منين يبدي، لان كل المربعات متشابهة، بالتالي ما راح يعرف منين يبدأ المشهد التالي بعد ما يقرأ. وحتى لو قلتوا انه اتجاه القراءة من اليمين لليسار فهيجي القارئ راح ينسى. فطريقة صح انه نرسم البانل بالشكل الصح حتى تقود عين القارئ، وايضا تكون الصفحة يعني مريحة للعين. فتشوفون اذا كانت الصفحة كلها بس مربعات او بس مستطيلات تكون جدا مملة، وراح يمل القارئ حتى ممكن ما يكمل القراءة. وحتى تطلعون على الاشكال الصحيحة للبانلز تقدرون تتابعوني على بنترست. هناك سويت لكم بورد خاص بكل شيء ممكن تحتاجونه لصناعة المانجا، كل شيء علمكم بالصور اني احفظها. حتى لما جيت اسوي مانجا هناك كلش فادني بنترست بصور كلش تفيد عن البانلز، عن الاشياء الاخرى مثل الساوند افكت، التونز الى اخره من هذه الشغلات. يعني مو بس البانل، من خلال تغذيتكم البصرية وتشوفون مانجات اخرى راح تفهمون شنو الصح بترتيب البانلز وشنو الغلط. ممكن بعض الأحيان ترسمون شخصية طالعة من البانل مثل هذه الصفحة اللي رسمتها، أو حتى فوق البانل. هذا راح يضيف حيوية للصفحة أكثر من لو رسمت فقط مربعات مملة. وأكو هواي مانجات يسوون هاي الحركة خصوصا بالقتالات. يعني أكو بانل معينة الشخصية تطلع من البانل تروح على بانلز الثانية. ما أعرف شلون أشرح لكم، لكن راح أضيف لكم أيضا صور من ريفرنس. ممكن بعض الناس لما تشوفني اشرح ما راح تصدق انه هاي الاشياء موجوده، لذا راح اضيف لكم ايضا صور من مانجات ايضا شفتها في بنترست، او ممكن مانجات مشهوره اللي يسوون هاي الحركه انه الشخصيه او البانل يطلع على البانلز الثانيه. نصيحة لما تيجي تسوي البانل والمشهد يتطلب هواي كلام وما تعرف ايش قد تحط بانل بالصفحة، فتذكروا خير الكلام ما دل وقل. يعني كل ما حاولت تقلل البانل فهو احسن، لانه لو حطيت هواي بانل صغار وتشرح كل شخصية تشرح وكل شوية تحكي كلام هواي وصغير راح يضيع المشاهد. طبعا شفت اكو مانجات حتى يابانية انه يسوون هاي الحركة، وحرفيا ما كمل قراءتها قبل اتركها المانجا وما راح يجذبني اسلوبها، لان هواي
هواي كلام، حشو كلام، هواي بانلز وصغيرة يخلوها هالقدود حتى تشوف ما تقدر حتى تشوف أو تقرأ المشهد. فحاول بدل ما ترسم كل تفصيلة بالمشهد، الشخصية مثلا يركض ويصيح ويمسك السلاح ويصيح ويحكي وما أدري شنو ويطلق النار وبعدين هم يحكي. حاول ترسم المشهد واحد بكل هاي الأشياء، يعني تختصر هاي الأشياء حتى بالشرح. بدل تشوفون بالمانجا مالتي ما خليت الشخصية قاعدة وتشرح كل المهمة يعني بابلز وحدة، فخليت المشاهد هي تشرح المهمة يعني أكثر من مشهد، وخليت يعني حاولت قدر الإمكان أقلل الكلام بفقاعات الحوار أو البابلز. فحاولت أيضا أغير من زاوية الشخصيات حتى ما يمل القارئ. فهنا أنا أيضا رسمت لكم مشهد توضيحي اللي هو يعني انتم ما راح تفهمون شي لأن هي شخابيط أدري، بس لكن هي المفروض إنه شخصية دا تقفز من المنطاد. بالمشهد الأول رسمتها بس الشخصية ودا تقفز من المنطاد، وشخصية والصفحة الثانية رسمت الطيارة ورسمت الشخصية وجه الشخصية وبعدين إيد الشخصية وهي تمسك بالمنطاد وبعدين الشخصية وبعدين الأرض. أوكي عارف دوختكم، لكن هذا المشهد اللي بيه هواية صور، يعني المانجا ما تتطلب إنه ترسمون كل تفصيلة، بالعكس كلما قللتوا المشاهد أو اختصرتوها كلما تقدمون المشهد. ما أعرف شلون أشرح لكم قدر الإمكان، لكن المفروض إنه تختصرون المشاهد قدر الإمكان بالمانجا وتقللون البانر، كلما كانت أقل كلما كانت أفضل. فشوف الفرق بين الصح والغلط. الصح طبعا هي الشكل الأكثر مريح للعين والأكثر يجذب القارئ، أما الثاني يعني تفاصيل ما لها داعي، شنو اليد وشنو المنظر الطبيعي وهذا ما له داعي. تقدر ترسم المنظر الطبيعي بالصفحة الثانية بشكل صفحة كاملة أو بانل وحدة. هسه نشرح شيء مهم اللي هو من ضمن البانلز اللي هو حدود الرسم. طبعا بالمانجا مو اي شيء تجون ترسمون قبل يعني عبالكم رسم المانجا قبل هيك رسمة مجرد رسمة وها هي يلا نزلها، لا، انما اكو قواعد برسم المانجا، يعني اكو خطوط او حدود ما تتجاوزها برسم المانجا. طبعا هواي قالوا ليش ترسمين الصفحة بهالصغر. طبعا انا اتبع مقياس الصفحة المانجا اليابانية. هنا تشوفون فعلت مخطوطة المانجا بالتطبيق، لما تفعلوها راح يطلع هذه الخطوط بالصفحة. هاي الخطوط مو عبث إنما مهمة جدا. الخط الأول اللي هو الصغير على أطراف اللوحة هذا يسموه المنطقة المحظورة، ما أعرف شلون ترجمته يعني بالإنجليزي شوية يختلف عن العربي، بس المهم هاي منطقة محظورة، يعني مستحيل ترسمون به هذا الخط الصغير لأنه ممكن ينقص بالطباعة أو عند تنزيل الصفحة بمواقع ممكن ينقص هذا المكان، فممنوع ترسمون به. الحد الثاني هي المنطقة اللي ممكن نرسم بيها، ممكن تطلع بيها فقاعات الحوار وهكذا، لكن لازم نترك مجال. هذا المجال اللي تشوفون حسب اتجاه الصفحة، طبعا هاي مهمة جدا بالطباعات باتجاه الصفحة. فهاي الصفحة تشوفون اتجاهها باليمين، فالصفحة اللي وراها اتجاهها شوية مايلة لليسار، فهذا يحدد بالطباعة. حرفيا فادتني كلش لما جيت اطبع المانجا، لان هذا المجال راح يكون بالطباعة جوه، ما أعرف شلون أشرح لكم، لكن هاي المسافة راح بالطباعة تختفي كل هاي المساحة. فلازم يعني تخلون ببالكم إذا تريدون تطبعوا لازم تخلون ببالكم هذه المساحة، وأيضا مساحة المنطقة المحظورة ما ترسمون بيها، حتى ممكن تقصوها حسب قياسات المواقع وهكذا. يعني موضوع شوية معقد، لكن هنا أشرح لكم بالورق إنه هذه الخط اللي على الأطراف كله ما ترسمون بيه، مستحيل ترسمون بيه. أما الخط اللي بعده ممكن ترسمون بيه، لكن لا ترسمون بيه هواي. ترسمون ممكن فقاعة حوار طالعة شيء، لكن لا ترسمون بيه هواي. وطبعا الصفحة لما تجون تحركوها بعد ما رسمتوا داخل المنطقة منطقة الراحة ومنطقة الأمان، ما أدري إيش يسموها بالإنجليزي، شوية ترجمة خربط. المهم ما ترسمون داخل منطقة الأمان اللي هي هذه سويتها باللون الأحمر. تخلون الصفحة اللي على اليمين، يعني تخيلون الصفحة بشكل كتاب، اللي على اليمين بجهة اليمين وعلى اليسار تخلوها مايلة شوية بجهة اليسار، فهكذا راح تكون شكلها. يعني ما أعرف شلون أشرح أكثر، لكن أتمنى توضحت لكم الصورة، ويمكن أحط لكم صور أيضا على الشاشة أعتقد حتى تبين لكم شلون راح ترسموها. طبعا الموضوع شوية بدايته معقد، أعرف هالشي، أنا لما جيت أرسم كان شي معقد فهمه، لكن مرور الوقت تعودت عليه وفهمته بشكل أفضل.
فمثل دا تشوفون هنا بالمانجا مالتي دا تلاحظون هنا صار اكو مكان للمشهد، لان هذيك المسافة اللي خليناها صارت جوا، يعني لزقت الصفحات اللي لزقت ببعضها، فصارت بالقوة اصلا تقدرون تشوفون المشاهد، فيعني حتى ما تصير الطباعة سيئة فلازم تحطون هاي المسافة بالمانجا. وطبعا بالنسبة للبانل افضل طريقة حتى تفهموها انه لازم البانل تنشئ شكل زجزاج مثل هذا الشكل زد مثل دا تشوفون بالشاشة. هاي الاشكال المفروض تنشئها المانجا، او ممكن ترسمون مشهد جوا مشهد، هذا الشي همين يعتبر صح، لكن هذه الطريقة الصح لترتيب البانلز. اما اذا نشأت شكل زائد هذه الطريقة الغلط. هسه نجي للمحادثات، لكن وياها موضوع الساوند افكت. اعرف قلت بالفيديو السابق من هاي السلسلة انه ما راح اشرح الساوند افكت، لكن اظن هي مهمة جدا لهواي مانجاكا. بالنسبة لي انا ما رسمتها، والكل ممكن يعرف شنو السبب او ممكن اشرحها لاحقا. المهم المحادثات بالمانجا اكيد لازم تكون داخل فقاعات الحوار، وفقاعات الحوار الها اشكال مختلفة وهواية. طبعا كل فقاعة الها نوع محادثة، يعني مو نحط فقاعات بكيفنا بمزاجنا، لا الها قاعدة. ايضا المانجا الشيء المعقد بالمانجا انه اكو قواعد لازم نلتزم بيها، يعني مو بكيفنا نجي ونحط. فنصيحة لازم تحط فقاعات الحوار قبل الرسم، يعني حتى ما تتعب بعدين انه ترسم وبعدين تحذف الرسمة اللي جوا فقاعة الحوار، راح تصير فقاعة الحوار يعني فوقها، فحطها من البداية حتى ما تتعب بعدين. اما بالنسبة لطريقة كتابة المحادثات فحاول تكتبها بشكل مختصر ولا تكرر كلمات هواية. ممكن اكو كلمات راح تلاحظها انه تكررها هواية تلقائيا، يعني حاول تتجنب تكرار هاي الكلمات، وحط نفسك مكان القارئ. يعني وانت تكتب المحادثات بعض الاحيان راح يصير شرح طويل، حتى لو كان هذا الشرح يعني مهم ولازم تكتبه وهو هواي شرح يعني، فحاول انه تقلل منه او ترسم يعني المشاهد مختلفة، يعني كل شوي تغير زاوية الكلام، الشخصية قاعدة الشخصية واقفة تغير منها وتشرح الكلام شوي شوي، يعني تقطعه احسن ما تكتبه كله بفقاعات حوار وحدة ويمل القارئ اصلا ما راح يكمل قراءة. فخلي المحادثة بسيطة مختصرة قدر الامكان. فهنا مثل ما تشوفون هاي انواع فقاعات الحوار للكلام العادي، الفقاعة العادية اللي كلنا نعرفها. اكو فقاعة نفس العادية بس بيها فقاعتين مدموجات بالكلام العادي الطويل اللي يكون هواية، واكو فقاعة التفكير الداخلي، الصراخ اللي هي واضحة وكنا نعرفها اصلا شايفيها بالمانجات، فقاعة الهمس اللي مو هواي شفناها لكن هي موجودة، الكلام السلبي ممكن تكون كلها سودة او ممكن تكون اطرافها سودة عادي. الكلام السلبي ممكن يكون له اكثر من شكل ما بيه قاعدة هواية. فقاعة الخوف اللي تكون شوية متعرجة، شرح الكلام الطويل يكون داخل مربعات او ممكن عادي داخل فقاعة الكلام العادي، لكن تقسمون تكون ابو فقاعتين، الكلام العادي لكن بيها فقاعتين. ما اعرف شو اشرح لكن احط لكم اياها بالشاشة. كلام الالكتروني او بالهاتف هذا اقصد لما الشخصية دا تخابر، مثلا شخصية بالتليفون فتحطون هذه الفقاعة على التليفون والشخصية دا تقول هذا الكلام، او ممكن روبوت او ممكن كمبيوتر فتقدرون تحطون هاي الفقاعة. وفقاعة الفكرة هاي لما تجي فكرة داخلية للشخصية تلمع، شايفين هاي الفكرة اللي تلمع، فهاي ممكن تحطوها. راح احط لكم شكلها، طبعا ما رسمتها بشكل بيرفكت، لكن هاي انواع فقاعات الحوار الاساسية واللي تحتاجونها. طبعا اكو هواي اشكال تختلف حسب اسلوب الرسام ممكن، لكن هاي الاشكال اللي الاغلب يعتمدها. وطبعا اكو كلام السلبي الثاني اللي يكون هيك كراك، يعني كأنما متكسرة الفقاعة الحوار. تقدرون تحطون فقاعات الحوار المناسبة حسب قوة المشهد والكلام اللي بيه. فهاي هي كل فقاعات الحوار الموجودة. من الشغلات المهمة اللي تخلي الكلام مو ممل بفقاعات الحوار انه اكو شخصية ثانية تسأل الشخصية اللي دا تشرح الموضوع. فهاي هنا مثل ما تشوفون تسأل شخصية كان دا تسأل روشد، بعدين يجاوبها، بعدين تسأله وتجاوبه. رغم انه السؤال مو كلش معقد، لكن هذا حتى ما يخلي القارئ انه يمل انه شخصية بس دا تشرح، انما اكو تفاعل بين الشخصيات. الشخصية ما دا تشرح للحياة، يعني الشخصية الثانية دا تتفاعل وياها بالاحداث، هذا الشيء ما راح يخليه ممل. وايضا ممكن ترسم المشهد اللي دا يشرح الشخصية، مو انه بس ترسم الشخصية دا تشرح. شوف هنا اظهرت الشخصية اللي راح يلتقون بها وايضا المكان اللي راح يروحون الى الشخصيات. هسه نجي للساوند افكت. هسه يقولون شنو الساوند افكت؟ هي تأثيرات الصوت بالعربية، يعني تأثيرات الصوت، يعني ما اعرف شلون اقول لكم اياها، لكن هي اشكال مضحكة. انا بالمانجا مالتي ما تبعت اسلوب الساوند افكت، تبعت اسلوب مانجاكا
جدا أحب أسلوبه إنه هو ما يرسم هذه الساوند إفكت اللي هي تأثيرات الكلام، ما يرسمها لأنه راح تاخذ مساحة من الرسم، إنه ما يظهر المشهد يخليه هو يحكي عن الصوت، تأثيرات الصوت، يعني ما يخلي تأثيرات الصوت، إنما المشهد هو يحكي عنه. وحسن أسلوبه جدا حلو، أنا حبيته فحبيت أتبع أسلوبه. لكن تقدرون ترسمون تأثيرات الصوت أكيد، وهو مانجاكا يعني يرسموها. أول تأثير عندنا هي تأثير البوم. أوكي، تأثير البوم هو تأثير الانفجار. لما تجون تحطونه ما تحطون خطوط عادية، إنما تحطون أشكال كأنما شوية، ما أدري شلون أقول لكم إياها، لكن مثل هذا الشكل اللي رسمته، يعني الكلمة شوية متعرجة، تقدرون تكتبوها بالإنجليزية أو بالعربية. تأثير البانج، بانج هو تأثير إطلاق الصوت الرصاص. تشوفون ما حطيته أصلا بالمانجا لأنه راح ياخذ مساحة، وأنا ما أحب تأثيرات الصوت بصراحة، أحسها يعني يعني ماكو إلها داعي، يعني أكيد إحنا سامعين هذا الصوت، فماكو داعي إنه تكتبه بصفحة كاملة وياخذ مكان. لكن هذا تأثير البانج. أيضا تقدر تكتبه بالعربي، هاي التأثيرات ماكو مشكلة. تأثير الضجيج اللي هو يعني ما أدري شلون أشرح لكم، لكن هو ضجيج، ممكن ضجيج الناس، ضجيج أشخاص دا يعملون، هو أصوات يعني ضجيج، ممكن أي شيء. أيضا ثرثرة، ثرثرة هي ثرثرة الناس، أكيد ما راح يكون ثرثرة الجمادات. لكن الضجيج يختلف، الضجيج يعني هي أصوات مزعجة، يعني أنا كتبت صح أصوات الناس لكن هي أصوات مزعجة، أي أصوات. تأثير حفيف، هاي ممكن شايفينه بالمانجات العربية، لما يترجمون يكتبون حفيف، لما يجي الهواء على الأشجار، صوت الشجر، لما يكون هذا الصوت مال الرياح على الأشجار، هذا يسموه حفيف. الصوت اللي بعده اللي هو نحيب، هذا صوت البكاء، يعني صوت البكاء هو يعني بدل ما تكتبون صوت البكاء تكتبون نحيب. أوكي. جلجلة، هذا الصوت بصراحة ما شفته هواي، لأنه بعض المترجمين ما يكتبونه، ما يعرفونه، لكن هو صوت الرعد أو صوت المطر والرعد سوية، وصوت الجرس، هذا يسمونه جلجل. لكن أنا نسيت نقطة بالجيم. الصوت اللي بعده اللي هي النوك نوك، هاي ما أعرف شلون أكتبها بالعربي لكن كتبتها بالإنجليزي، اللي هو صوت دق الباب، يسمونه نوك نوك. أوكي. الصوت اللي بعده أو التأثير اللي بعده الدينج دونج، دينج دونج اللي هو صوت الجرس، تقدرون تكتبون جلجلة ما أدري، لكن هذا بالصوت بالإنجليزي. بالعربية تقدرون تكتبون أيضا بجوجل، شلون راح تعرفون هاي الأصوات؟ تكتبون بجوجل تأثيرات الصوت باللغة العربية، ومن هناك راح تعرفون تأثيرات الصوت، أو ممكن تبحثون بالإنجليزية إذا تردون تكتبون هاي التأثيرات بالإنجليزية. التأثير اللي بعده اللي هو طعن، أيضا مرات أشوفه، أو ستاب، ستاب بالإنجليزي، أو طعن بالعربي. أيضا التأثير الدوي، الدوي مال المدافع، دوي ما أدري إيش يسمونه، لكن أنا سمعت هذا الصوت. أكو سبلاش بالإنجليزي، ووش، هذا صوت الحركة. أكو وايد تأثيرات صوت لا تعد ولا تحصى، تقدرون تبحثون عنها أكيد. وبس هذا كل اللي كان عندنا بفيديو اليوم. لا تنسون لايك وسبسكرايب، واكتبوا لي بالتعليقات كل أسئلتكم عن صناعة المانجا، أو حتى تشجيعكم للفيديو حتى نستمر بالسلسلة وننزل دروس أكثر. بس أشوفكم بالفيديو القادم، وجاه متانة.